ما تفرطش في التبينه، ما تفرطش. شحال كتوصل الباله الوحده؟ 40 درهم. 40 درهم. متابعينا الكرام، تحياتي لكم. يعني الاخوان، كما سمعتوا، يعني هذا ال balle ديال الدرا كيوصل ل 40 درهم، وفيه حتى الكبار الاخوان، يعني فيه كبار. بصراحة حاولنا اننا نقربكم من هذه الاثمنه ديال ال balle وديال التبن باش تعرفوا السوق فين داير وال balle فين واصل والتبن فين واصل. مازال نتواصل معكم الاخوان، خليكم معنا باش تعرفوا على الاثمنه كامله. شحال كتقام الباله الو؟ اخويا. شحال الباله كتقام؟ 950. 700؟ 950. 950، 950 الاخوان. ال balle هنا وصلت 950 الاخوان. دابا ندير فيديو ونوري الاصل، والله تنعصر المخ. فين ال balle؟ دخل خرب اليوم السوق، ياك المعلم؟ دخل ال balle شويه، خرب السوق قليل. كامل الناس كيمشيو فيهم الغرب وحجامه وشراكه. ياك، غير- مع الجهات الولجه. كيتجمعوا هنا في واحد واحد كاين الغلا. هي كاين الثمن شويه، حتى الكسيبه دابا كسيبه ولا كطيح في الثمن على حساب هاد التبن وهادشي. بطبيعة الحال طاح. الله يصلح عاونك. نعم يا خويا. شحال وصلت التبن اليوم؟ اخويا راه كاين 40 درهم حتى 700 ريال على حساب التبن. هذا راه خرطال وفارينه. خرطال وفارينه. وكاينه ثاني حلبة وفارينه، كاينه كرفاله وكرسان. كرسان كرسان، يعني دابا مخلط داكشي. لا، يعني كل حاجة التبن بوحديتها. بوحدو، مثلا التبن ديال الزرع بوحدو ولا ديال الشارع، شحال فين واصل؟ وصلت عندك تقريبا 700 درهم. 700 ريال. هذا ال balle هذا هنا راه ماشي غير ديال هاد الجهاد هنا، راه مجموعة كما سمعت السيد، كاين اللي من الحوز جاي لهنا القريه، يعني الجرف، النواحي كامله. 25، طلعت شوية في الثمن حاليا والله. شوية طالع. ياك كانت بلاصة دايرة. هذه غير واحد 15 يوم كانت كدير ديك 22، 23. هاي دابا راه بلاصة كدير 21 في الغرب. دابا وصلت ل 25. باش نعرف دابا المزيانه من العيانه عبد؟ غير من اللون ديالها، طيب غير اللون. والحب. والحب. نعم. يعني الا كان فيها الحب بزاف؟ نعم، مزيانه. راها مزيانه. اللوين يكون صفر كحال هكذا. انا ب 550. 550. 50. والباله؟ البالا تيقولوا خويا 40 درهم، 45 درهم. 40، 45. معلم مزيان.